بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهاردة عن تاني مباراة للنادي الأهلي في الدوري المصري عام 2015-2016 أمام نادي غزل المحلة في استاد بتروسبورت. المباراة كانت مملة جدا جدا بدرجة كبيرة. كانت مباراة متوسطة في معظم الأوقات. في بعض الأوقات البسيطة جدا من المباراة كانت ترتقي لمرحلة الجيد، وأحيانا كمان كانت بتقل لمرحلة الضعيف. مباراة كان بطلها الأول عشوائية في الأداء مع محاولات لفرض السيطرة من النادي الأهلي ومحاولة التعرف من بيسيرو بشكل أكبر على الفريق. يعني الواضح ان بيسيرو مازال حتى الآن بيتحسس الفريق. هو لغاية دلوقتي مش قادر يعرف اللعيبة كلها، وده كان شيء متوقع طبعا، انه مش هيكون قادر يعرف اللعيبة كلها من تاني مباراة ليه. هو بيحاول انه يجرب، مثبت تشكيل، بيغير في التشكيل ده بطريقة بسيطة جدا، اما للاصابات كتغييرات اضطرارية او تغييرات بيدي لكل لاعب، بيحاول انه يشوف اللاعب ده هيعمل ايه، وبيحاول انه يغير الخطط، انه يلعب مرة باتنين راس حربة، مرة براس حربة واحد، مرة بتلاتة في نص الملعب، مرة بواحد نص الملعب، مرة اتنين نص الملعب. هو بيحاول انه يغير مش اكتر، بحيث انه يشوف التوليفة الافضل ليه. لسه في عنده لعيبه كتير بره الدكه، لسه في عنده لعيبه محتاجه ان هي تاخد فرصتها، زي احمد الشيخ، زي محمد حمدي زكي، وان شاء الله فرصتهم جايه، واتمنى ان هم لما ياخدوا الفرصه يستثمروها. هيبقى في منافسه في اماكن تانية، زي باسم علي لما يرجع من الاصابه مع فتحي اللي استعاد جزء كبير من مستواه في الفتره الاخيره. بدأت الأوفرات بتاعته تبقى مظبوطة بشكل أكبر. دفاعيا بيأدي بشكل كبير وبشكل مميز جدا. في منافسة بدأت تبان بين حسين السيد وصبري الرحيل في المركز ده. صبري بيقدم مباريات جيدة جدا في الفترة الأخيرة، بداية من مباراة الزمالك، آه، او تمام يعني من بداية من مباراة اورلاندو كمان، مش من مباراة الزمالك بس. صبري قدم مباريات جيدة في مباراة اورلاندو ومباراة الزمالك في السوبر، مباراة طلائع الجيش. حسين النهاردة قدم مباراة جيدة جدا على الجانب الدفاعي وعلى الجانب الهجومي، محتاج بعض التظبيطات. النهاردة بيسيرو غير تماما خطة اللعب في الماتش اللي فات كانت من العمق. النهاردة كان بيلعب على الأطراف. هنشرح ده بشكل كبير، بس نتكلم الأول على التشكيلة. بيسيرو لعب بنفس التشكيلة اللي لعب بيها الماتش اللي فات، مع تغييرين في الجبهة الشمال. مؤمن نزل مكان رمضان، وحسين نزل مكان رحيل. حسين نزل مكان رحيل للإصابة، مؤمن نزل مكان رمضان. ده كان تغيير أنا شايف إنه في محله. رمضان بيقدم، أو رمضان فترة اللي فاتت ما بيقدمش المستوى المعهود منه للأسف. رمضان عليه علامات استفهام، نتمنى انه يرجع لمستواه، لان الاهلي محتاج رمضان برضو ما بيديش بشكل كبير قوي لما بيلعب جناح. رمضان بيبقى محتاج حريه، محتاج انه يلعب مكان عبد الله السعيد. اتوقع انه لو كان البديل لعبد الله السعيد، او لو فتره من الفترات لعب اتنين تحت راس الحربه، مش ما لعبش برمضان جناح، رمضان هيبان بمستوى افضل من كده. ده التشكيل 4-2-3-1، الخطة العادية جدا اللي بيلعب بيها الأهلي في الفترة الأخيرة. قبله 4-5-1، أو يعني هي كانت 4-5-1، وحسام غالي لاعب المحلة كان أشبه بليبرو متقدم. فكان في كثافة دفاعية كبيرة أوي من الأهلي، من نادي غزل المحلة عفوا. النادي الأهلي النهاردة تبع أسلوب جديد، وهو الاسلوب لعب على الاطراف، انه يبقى فيه جبهات. ان وليد وفتحي كانوا عاملين جبهه مميزه جدا في الشوط الاولاني، ودول كان محور الاداء في الشوط الاولاني تقريبا، وكانت مكمن الخطوره كلها من الجبهه اليمين في النادي الاهلي. وليد سليمان قدم مباراه انا من وجهه نظري انها مباراه جيده جدا جدا جدا، دفاعيا وهجوميا. لعيب كان بيوصل لخط 18 النادي الاهلي، وبيوصل لخط الستة لنادي المحله. فلعيب كان ليه دور مهم جدا في المباراة بشكل عام. احمد فتحي رجع لمستوى كبير دفاعيا هجوميا، اوفرات بدأت تتظبط. فالجبهة دي كانت جبهة مميزة. صبري رحيل عفوا حسين السيد ومؤمن زكريا مفيش تفاهم كبير قوي بينهم، فالكيمياء ما كانتش واضحة بينهم قوي، لكن كانت في بعض الهجمات من عندهم. عبد الله السعيد وحسام عاشور وحسام غالي هم محور الاداء في النادي الاهلي. عبد الله السعيد ترمومتر اداء النادي الاهلي في الفتره الاخيره، بيقدم مباريات مميزه جدا.
4 اهداف في 3 مباريات. آه لعيب صانع العاب. فيعني عبد الله بدأ يستعيد جزء كبير من مستواه. عبد الله محتاج انه للمرة بنأكد عليها كتير قوي ان عبد الله محتاج في التدريبات انه يرجع عبد الله السعيد في الكرات العرضية، في الكرات الثابتة عفوا. عبد الله السعيد لو رجع في الكرات الثابتة، او الكرات الثابتة لو قدر انه يتدرب عليها بشكل اكبر من كده، اتوقع انه عبد الله هيستعيد مستواه اللي احنا كنا بنتمنى عبد الله السعيد الاسماعيلي. حسام غالي طبعا مستوى مميز. حسام عاشور الشق الهجومي بتاعه بدأ يزيد بداية من مباراة الطلائع. النهاردة كمان قدم مباراة على المستوى الهجومي بشكل كويس. ده حسام غالي وعبد الله السعيد وحسام عاشور، التحركات بتاعتهم. حسام عاشور كان بيزيد طبعا. حسام عاشور الحتة نص الملعب الدفاعي بتاعه، لعيب من احسن اللعيب اللي انجبتها الكرة المصرية في نص الملعب الدفاعي. هجوميا هو بدأ يزيد. حسام غالي كذلك دفاعيا النهارده قدم مباراة كويسة، وهجوميا كمان قدم مباراة كويسة. المباراة كأداء فردي اللعيبة أدت مباراة جيدة. طبعا نجم المباراة وجهة نظري للمرة التانية على التوالي هو أحمد حجازي. دفاعيا أحمد حجازي فرق كتير مع النادي الأهلي، سد ثغرة كبيرة جدا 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 عند النادي الأهلي. عدا الغلطة الوحيدة للدفاع الهجمة اللي كانت في الشوط الأولاني، الانفراد التام اللي كان بعد الهدف مباشرة، وكان ممكن يجي جون في اخر دقايق من الشوط الاولاني. طبعا كانت هتفرق بالسلب كتير قوي على النادي الاهلي ان انت تدخل غرف خلع الملابس وانت 1-1 عن 1-0. انطوي مهاجم مميز، قدم مباراة النهاردة مباراة جيدة في التحركات. بشكل عام اللعيبة أدت مباراة جيدة على الوضع الفردي زي ما قلنا، او على الشكل الفردي، انما الشكل الجماعي لسه بيسيرو ما حطش التاتش الكبير بتاعه. وجهة نظري انا شايف انه ان شاء الله اللي جاي احسن، وشايف انه بيسيرو مع النادي الاهلي هيبقى ليه وضع كويس. دي تحركات لعيبة بتاعت نادي غزل المحلة في الشوط الاولاني. اسلام جمال واحمد عبد العال كانوا دايما بيرجعوا مع حسام غالي، كانوا دايما بيضموا لورا، بيقابلوا مؤمن وبيقابلوا وليد. كان في كثافة دفاعية شديدة جدا. يحيى وربيع كانوا بيتقدموا شوية. ربيع كان هيحرز الهدف الاولاني من انفراد واضح وصريح. شايف اكرامي تألق في الخروج في الوقت المناسب، قفل زاوية التسديد عليه. لعيب كمان اتخض من انه قدام مرمى النادي الاهلي، لكن الحمد لله ان هي ما جاتش جون. نتمنى انه الكرات العرضية دي تبدأ تتظبط. عفوا الكرات الدفاعية يبقى اقل من كده كمان. احنا عايزين نسبة اكبر من كده. طماعين شوية في النادي الاهلي، ولكن النادي الاهلي عودنا على كده. نتفرج على الجون الاولاني، ضربة الجزاء عبد الله السعيد. ادي التسديدة واضحة جدا، ضربة جزاء صحيحة 100%. عبد الله السعيد بمنتهى التركيز، بمنتهى ببرودة اعصاب كبيرة جدا قدر انه يحرز الهدف الاول. الهدف الشوط التاني ما فرقش كتير عن الشوط الاول. كان في بعض الانسجام اكبر، بعض الفعالية بشكل اكبر على المرمى، لكن ما كانش فيها الخطورة الكبيرة. ما كانش فيه اداء النادي الاهلي اللي احنا مستنيينه. اداء هيفضل كده، لانه الاهلي ممكن المباراة اللي جاية الاهلي يقدم فيها مباراة فنية بشكل كويس، لان بتروجيت فريق جيد. بتروجيت هيقدم قدام الاهلي مباراة مفتوحة اكتر من غزل المحلة، اكتر من نادي طلائع الجيش، وبالتالي الاهلي ممكن الماتش اللي جاي يبقى مباراة جيدة بالنسبة له، ممكن يقدم فيها فنيات كويسة. بس لو ما راجعش نفسه في الحتة الدفاعية بشكل اكبر من كده ممكن يستقبل اهداف، لانه فريق بتروجيت فريق خطر. ده الشوط التاني بالتشكيل. حسام عاشور خرج للاصابة ونزل مالك ايفونا. الخطة اتغيرت من 4-2-3-1 ل 4-2-2. 2 راس حربة، ومؤمن ووليد كانوا على الطرفين، وعبد الله السعيد وحسام غالي كانوا في قلب الملعب. التغيير اللي بعده نزل صالح مكان وليد لراحة وليد، وصالح خد دور اكبر. طبعا صالح ليه حرية اكبر انه بيتحرك بعرض الملعب، ما بيتحركش بطول الملعب، فبالتالي
صالح كان دايما بيسقط تحت راسين الحربة، بيسقط في قلب نص الملعب. صالح بيدي دايما امكانيات اكبر وحرية اكبر للفريق. بعد عدد الجون التاني طبعا الشوط التاني مفيهوش هجمات كتير او مفيهوش كرات كتير نقدر نتكلم عليها. تقريبا هو الهدف فقط اللي هنتكلم عليه في الشوط التاني. ضربة ركنية اتلعبت من صالح جمعة، انطوي بمهارة تسديد بالراس بشكل جيد جدا، حطها في منطقة كويسة. تألق الحارس، متابعة جيدة جدا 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 من حسام غالي في المكان اللي كان مستني فيه الكورة بشكل جيد. بعدها نزل أحمد عبد الظاهر مكان جون انطوي لدقائق بسيطة علشان خاطر نقدر بسيره يقدر انه يشوف عبد الظاهر. طبعا الفترة ما كانتش كافية انه يقدر يحكم على عبد الظاهر، لكن هو عايز يدي ايحاء للعيبة انه المكان موجود، انه اي حد هيلعب، اي حد هيأدي في التدريبات مكانه محجوز. في النادي الاهلي الدنيا مش صعبة، مفيش حكر او مفيش حق، يعني مفيش احتكار للمكان ده للاعب معين. هي في لعيبة معينة محطوطة، اللعيبة التانية هي اللي تقدر لو نفست كويس ولو قدرت تدخل في المنافسة بشكل اكبر هيبقى ليها دور اكبر من كده. اماكن المحجوزة والمعروفة: ربيعة، حجازي، عبد الله السعيد، حسام غالي، حسام عاشور، دول وجون انطوي ومالك ايفونا. حد من الاتنين غالبا هيكون ايفونا وانطوي البديل او هيلعب بالاتنين. ده التشكيل الاساسي. وليد سليمان الواضح ان هو هيبقى موجود في التشكيل، بس هيبقى تغيير اساسي عند النادي الاهلي. رمضان ومؤمن حد فيهم بيلعب، ممكن الاتنين يلعبوا. ده التشكيل. يعني اتمنى ان شاء الله مع الوقت يقدر احمد الشيخ ومحمد حمدي زكي يثبتوا نفسهم، وعمرو جمال يخرج بره المود اللي هو حاطه في نفسه ويقدر يقدم عمرو جمال اللي احنا عايزينه. لان عمرو جمال لو دخل في المنافسة هياخد وهيثبت نفسه. وعمرو جمال عنده القدرة انه يقدر ينافس ايفونا وانطوي ويقدر يلعب اساسي في مباريات كتير عليهم. فالمنافسة دي هترفع من مستواه لو ركز في التدريب، ولو ركز في انه يلعب، مش لو ركز في انه الكلام الكتير هو يروح الزمالك، لا قاعد، لا هيمشي، لا مش عمرو جمال لو ركز في الكورة، لو ركز في انه يكون عمرو جمال اللي جمهور النادي الاهلي حبه، هيكون عمرو جمال وهيثبت نفسه وهيلعب وهياخد. فاتمنى ان عمرو يبعد عن اي مشاكل، لانه هيبقى هو اللي خسران، اللي هيخرج من النادي الاهلي هو الخسران. كلنا نتمنى ان الاهلي ان شاء الله يقدم مباريات جيدة ويقدر يحافظ على السجل الفوز لحين انه بسيره يقدر يعرف. هيفرق معانا كتير قوي الثلاث مباريات اللي جايه. ان شاء الله ناخد 15 نقطه من 15، من 15 ناخد 15 نقطه من 15. هتفرق كتير مع مسيره النادي الاهلي. الاهلي دائما الكلمه المعتاده، الاهلي لو ركب محدش هيعرف ينزله. ان شاء الله بامر الله ننهي الدور الاول بشكل كويس بفارق نقط كويس. هيبان مع الاهلي، هيفرق كتير ده في الدور التاني، هيفرق كتير في المنافسة. ان شاء الله اللي جاي افضل، ان شاء الله اللي جاي احسن. احنا مستنيين من لعيبة النادي الاهلي مستوى احسن من كده وكورة احسن من كده، وان شاء الله يستمر مسلسل الفوز. نتمنى بشكل شخصي ان احنا نكون قدرنا نقدم شيء كويس كالعادة يليق بشعب النادي الاهلي. وشكرا.